حبايب، ان شاء الله بخير يا ربي. طبعا حابة احكي شوية بموضوع، موضوع اللي هو يعني يخص شوية البنات والشباب الصغار. هي مو كلها سوا بس أكثريتها. يعني يقول لك أني طالب، يقول لك أني طالب، هو أشوف يعني أنا بدي أشوفه 24 ساعة على النت. زين وين الدراسة؟ يعني إذا أنت على النت تضيع السنة يعني هذه كل لحظة تمر من عمرك تضيع لك سنة على مود نت. ترى النت ما يقدم، بالعكس يأخرك. واللي عيونه عميانة على النت، واللي دا يسهر ومخربط وضعه وحياته. طيب انت البنوتة يعني بعدك بداية شبابك وتعلومك، بدل ما تساعدين ماما يعني تخصصين وقت تنامين من وقت وتقعدين من وقت، فيعني تخصصين وقت للدراسة، وقت لشغل البيت، وقت لنفسك، وقت للنت، وقت بس تطلعين ويا صديقاتك وكذا. أنظم حياتي، إذا ما تسيطرين على حياتك راح تتخربط من هسه وبعد ما تقدرين تسيطرين عليها بعدين. والشباب كذلك، انتو هسه اجاكم ادمان اسمه كلاش، هذه اللعبة على شنو؟ لا تعرف شغلك ومتأخر دائما، عيونك ذبلانات وسهران الليل، يا اما كلاش يا اما برامج. صحيح النت حلو بس لازم ارتب وضعي، يعني في الي وقت محدد. الحياة حلوة، اطلع واغير جو واتسلى. النت مو كل شي ترى، وما راح يفيدك بشي ابدا صدقني. او اسفة على الاطالة و bye.